السلام عليكم متابعين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال. تحية لكم كبيرة من عند ام اميره الفاسيه، والهلا يخطيكم عليا داخل المغرب وخارج المغرب. تحية لكم كبيره، شكرا لكم بزاف على المتابعه، شكرا لكم على الثقة ديالكم فيا، والهلا يخطيكم. ونتمنى هاد العواشر تدوز عليكم ان شاء الله بالهنا والتيسير وبزيد الرزق يا اعز متتبعين. وما كما قلت لكم وعجباتكم ديك الجملة اللي قلت لكم، قولوا رجالاتكم يتهلاو فيكم. هاد العام ما كاينش عيد كبير، ما كاينش باعه، علاش ما تهلاش في راسنا؟ لبسوا قفيطنات وجديد. والله الا ما شاء الله جاو عندي كاع الناس، والله الا جاوني الناس البارح من مكناس فاش رميت الفيديو، الناس الا جاو من مكناس والنواحي ديالو. تحية لكم كبيرة واللي يخطيكم عليا يا اعز المتتبعين، شكرا لكم بزاف. وهاد النهاريات جيتكم عاوتاني بقفيطنات ديال الدار ديال الكريب البنات. كاين اللي تيبغي ال laine ممتاز وكاين اللي تيبغي الكريب. دابا جينا بالكريب ما شاء الله، عاوتاني شي حاجة البنات الا واعرة ما شاء الله، فيهم ال évasé البنات وشي حاجة اللي غزاله، والكميمات تيجيو البنات غزالين. شوفوا ما شاء الله كي جايين، تيجيو تيحمقوا البنات. وعاوتاني هانتوما شوفوا اللوينات كي دايرين، هانتوما شوفوا تبارك الله هاد ال bleu ciel ما شاء الله. شوفوا ال bleu ciel، شوفوا ال bleu ciel كي جاي، شوفوا هانتوما ال bleu ciel ما شاء الله. وال bleu ciel عاود حتى هو اللون في اللون، اللي تيبغي البنات اللون في اللون، هانتوما اللون في اللون عاوتاني حتى هو تيجي البنات واعر، حتى ال bleu ciel في اللون تيجي واعر البنات. ها ما شاء الله ما شاء الله تيجي غزال البنات، شي حاجة واعرة، شوف غزال. ودابا غتبقاو معايا تنكمل لكم اللوينات كاملين. شوفوا البنات عاوتاني، شوفوا ال grenat عاوتاني في الكريب البنات. وكما قلت لكم باقا على كلمتي، باقا دايرة solde 200 درهم ديال 230 البنات، حتى الكريب تندوزو ديال 230 تندوزو ب 200 درهم. هانتوما البنات يعني 200 درهم م solde ديال البنات 200 درهم. شوفوا ما شاء الله، هانتوما شوفوا ال grenat، هانتوما انا تنصور البنت تحيد لي، حيدت لي واحد جوج قرون. هانتوما شوفوا ما شاء الله، شوفوا على طرزه كي جاية البنات واعرة واعرة واعرة. شوف شفتوا فيها افتتاحات لا والو، تيجي واعرة البنات. شوفوا البنات هاد الحمام مرة عاود، شوف على طريزه كي دايرة، شوف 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 الطرزه هنايا في هاد البلاصة هادي، وعنده هنا وعنده الطريزه دايرة بحال هكا، تا هو تبارك الله واسع. شوفوا ما شاء الله تيجي البنات واعر واعر واعر. انا تنلبس ليكم عنوة باش تشوفوا الزواقه، تشوفوا اللوين، تشوفوا الموديل، ماشي بحال هكا محطوط. ها انتم يلا ما تزرقوش. شوفوا البنات عاوتاني هاد اللوين، هاد الزواقه اللي دات حفصة هي هادي في اللوينات. ها انتم هي خداتو في الكحل. شوفوا الباش تبارك الله كي جاي هذا البنات كله كريب، هذا كريب البنات. شوفوا ما شاء الله، ها انتم شوفوا، ها انتم ها انتم شوفوا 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 اللوين، شوفوا حتى هذا كي جاي بحال داك ال grenat اللي لبست لكم. شوفوا ما شاء الله، شوفوا الرانده ديالته كي دايرة، شوفوا الرانده البنات، الطريزه تتجي واعرة، تيجي غزال البنات. شوف ما شاء الله تيجي تيحمق، واعر واعر واعر. حتى اليديات البنات، ها انتم شفتوا، شوفوا على موف، شوفوا على موف، شوف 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 عرفتي البنات راه اللون ينسيك في اللون، والله يا البنات الا لون تينسيك في اللون. شوف وعاد تدير لهم الشيشار، كنت تدير لهم الشيشار وتشوف كيجيو. مثلا ناخذ هاد ال saumon ونلبسو معاه، هاد كيجي. انا من النوع ما فيني ما نبدل البنات الشال، تنحماق في الشيلار. ها انتم ها ها انتم شوف تيجي البنات واعر واعر واعر. تا هو شوف تبارك الله، شوف تيجي غزاله، تيجي زوين تلبسيه. طريزه البنات ديال الماكينة ديال اليد، ماشي ديال l'ordinateur. شوف شوف البنات، شوف شوف تبارك الله الكاشيري ما شاء الله. شوف اللي تيبغي اللون في اللون، شوف شوف الخديمه كي جاية تتحمق، جاية البنات واعرة واعرة واعرة. شوف شوف فيهم وسعه، فيهم طول، فيهم كلشي. ها انتم ما شاء الله تيجي البنات واعر. شوف هذا 180 البنات، هذا 180 ما فيش الرنده، 180. شوف حتى هادشي تيجيو في واحد، تيجيو الشكيلات ديالهم في اللبسه واعرة. هادي ديال 180. ها انتم غادي نحط لكم هذا، ما علقت لكمش البنات في العلاقة بلاتي. ها انتم شوف كي تيجي، شفتوا تيجي واعر. شوف تيجي فن. شوف تيجي البنات، يا سلام. هذا عاود، شوف نوريكم هذا عاود، هذا 100، هذا تا هو 200 درهم. شوفوا اللون، شوفوا اللون كي داير. شوف هانتوما تبارك الكميمات ديالو. هذا اللوين البنات ال saumon، هذا الكاشيري وهذا ال saumon. شوف تا هو غزال غزال البنات، غزال. تا اللوين فن. هذا تا هو 180 البنات، ها هو 180. شوفوا ما شاء الله، شفتوا. هذا كله كريب. دابا هذا فيديو كامل ديال الكريب، فيديو كامل البنات ديال الكريب. شوف هذا فيديو كامل البنات ديال الكريب. شوفوا اللون في اللون، اللون في اللون في ال saumon، بحال اللي لابسه هو اللون في اللون. شوف هذا اللون في اللون، شوف اللون في اللون البنات تيجي غزال. شوف هانتوما تيجي البنات تيحمق. شوفوا على الالوان، شوف شفتوا تيجي البنات واعر. شوف تيجي غزال البنات، شوف تيحمق. شوفوا هاد الخطيط عاود، شوفوا ما شاء الله. هذا لا تلبسوا يلا مولات ال M وال L، هي لا تلبس هذا. هانتوما شي وحده عندها L و M. هانتوما كاين عاوتاني اللونين. هذا لون الحنة، ها هو بحالو في الزواقه. شوفوا اللي شاف شي حاجة البنات يسكرينيها. حنا تنلبس لكم غير باش تشوفوا، سكرينيو البنات. ها نتوما، ها انت اختي، شوف كي جاي ما شاء الله، جاية غزال غزال غزال. حتى في الكميمات البنات. هذا كريب، هذا كله البنات كريب. هادو عاوتاني غنلبس لكم هاد اللون باش تشوفوا كي جا ديك الوقيته ونعاودو. ها نتوما البنات عاوتاني شوفوا على اللوين، هذا بحال اللون ديال العسل. اللوين فيه غزال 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 فيه اللون. شوفوا ما شاء الله، تيجي فيها البنات واعر واعر واعر. شوفوا تيجي تيحمق. وها هما البنات اخرين عاود. هانتوما لكم حاجة بحاجة. شوفوا على اللوين ثاني، هذا فيه المخضر عاوتاني، يا سلام. شوف شوف شوف، ها نتوما راه باقا البنت تشد الكوموندات ديال الخيط وديال الجلابه. دابا غنوريكم الكريم ان شاء الله. والناس اللي تيدخلوا وتيكومونديو ما تنجاوبهمش، غير يديروا في الواتساب وخاص صيفطي غير السلام، وخاص صيفطي غير قليب، وخاص صيفطي غير شي حاجة، واخا علامة الاستفهام باش تطلعي الفوق. صافي اخيتي، يعني ما تقلقوش منا البنات، راكم عارفين الضغط ديال التليفون. وراه والله ما سالوا البارح، والله ما حكينا راسنا حتى 12 الليل. ها انتم البنات، ها شوف شوفوا ما شاء الله. عاوتاني هذا، شوفوا على اللوين، هانتوما شوفوا على اللوين كي تيجي. شفتوا اللوين تيجي البنات غزال غزال غزال. هانتوما البنات الازرق، الزواقه اللي كتلبس في الخضر، ها هي الازرق. شوفوا كي تجي الراندا طريزه، تجي البنات واعرة واعرة واعرة. هانتوما وسعه، هانتوما ما كيفيهم لا فتحي لا والو، تمشي مرتاحة مرتاحة يا البنات. شوفوا ما شاء الله غزاله غزاله. كما شحال تبداو البنات، والله ما شحال تنسيت. يلا البنات شوفوا ما شاء الله هاد اللوين عاوتاني خرشوفي، خرشوفي باردة البنات. شوف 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 الطرزه كي جاية ما شاء الله. شوف هانتوما التضريس ديالها، هانتوما الكميمات مدرسين، العنيق مدرس، تمشي كامل نص هكا. هانتوما ما شاء الله تجي واعر البنات. شوفوا شوفوا تبارك الله. هذا عاوتاني هانتوما تيجيو اليدين trois quarts هكا، كنطرو زين البنات. هذا الموف، هذه زواقه جديدة البنات. هانتوما شوفوا البنات، هذا اللون في اللون، اللون في اللون بحال هكا. كاين فيه مازال ياك في داك هذا اللي وريتكم. هذا هانتوما فيه موف بارد، هانتوما موف بارد ما شاء الله تيجي غزال. كاين هذا البيج وهذا الموف، وكاين الكحل ياك. فين هو الكحل ديالو اللي باقي ديالو؟ وهذا اللون عاود هانتي شوفوا ما شاء الله. شوفوا هذا فيه زواقه، زواق في هذاك الصفيفر بارد، واحد ال rose بارد. ها انتم هذا اللوين غزال. شوف بغيت نجيب لكم كلشي باش يبان لكم داكشي واضح. ها انتم هذا تيجي غزال. وهذا اللوين عاوتاني ال marron اللي لبست لكم، هذا بحال الزواقه ديال حفصة. شوف شوفوا على اللوين عاوتاني حتى هذا تيجي تيحمق. عرفتي الوانات البنات كلشي اللونين السيكفلون الصراحة الوانات كاملين غزالين البنات، كلهم تبارك الله الوانات غزالين. بلاتي نوريكم انا تنصور البنت تخرج، يعني الناس تبارك الله كلشي تي commander. وتحية لكم كبيرة من عند ام اميره الفاسيه، واللي خدتكم عليا، وشكرا لكم بزاف على المتابعة. وش غنقول لكم، اللي خدتكم عليا الصراحة تقال كلكم اللي تيدخلوا تيقول لك والله الا قالت لي السيدة قوة المعزه ديالك عندي، الا جات البارح مسكينه من مكس قالت لي واخا راه كلشي بمكناس، ولكن قالت لي انا بغيت نشري من عندك ونجي عندك ونشوفك. شكرا ليها بزاف من هذا الفيديو هذا، نتمنى انها تشوف هذا الفيديو هذا. شكرا لكم واللي خدتكم عليا اعز المتتبعين داخل المغرب وخارج المغرب. شكرا للناس كاملين اللي تيقولوا كلمة في حقي، واللي ما تيعرفش يكتب يدير لنا غير commentaire غير قنيب باش نعرفوا راه معانا. ولا اللي خدتكم، وشكرا لكم بزاف بزاف، تحية لكم كبيرة و bye bye عليكم ان شاء الله حتى الفيديو القادم ان شاء الله باذن الله. وهادو في اخر الفيديو غنقول لكم راهم solde ديال 230، درت لكم غير 200 درهم. ومرحبا الف مرحبا ويعيد الجميع. تحية لكم كبيرة و bye bye عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله باذن الله.